السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد من قناة وصفات اسماعيل. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. افكار اليوم افكار رائعه، غنعطيكم 4 ديال الافكار غزاله بزاف: الميني كيك، تشيز كيك، وحتى اكواب ديال طورطه كيجيو غزالين بزاف، رائعين. داك الشيء الرفيع بالكريمه كيجيو يا سلام. فكنتمنى انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخير، وما تنسونيش من لايك وبارطاج الفيديو والقناه، وتجربوا الوصفه لان فعلا وصفات رائعه سهله وبنينه بزاف وطريقه سهله ومبسطه. فرجه ممتعه لكم جميع. نبدا بمقادير وطريقه التحضير. في اناء عندي 3 بيضات بحراره المطبخ، كيس سكر بنكهه الفانيليا او اي نكهه كتفضلوها ممكن تضيفوها، قبسه من الملح، كأس من السكر، كاس يوزن 125 غرام من النواشف و150 مليلتر من السوائل. غادي نطرب الكل جيدا. هنا ممكن تطربوا حتى باليد ديالكم، لكن راه كياخذ وقت طويل، فمن الاحسن الطراب الكهربائي، لاننا غادي نطلعوا البيض مزيان حتى يولي كله ابيض. ما تيحتاجش بزاف ديال الوقت الا كان الطراب ديالكم مزيان. غادي نستمر بهذه الطريقه هذه. وفي هذه المرحله راه الا كان البيض بحراره المطبخ كيطلع بسرعه، اما الا كان بارد راه ما تيبغيش يطلع. صافي انا بقيت نطرب فيه حتى وصلت لهذه المرحله هذه كيف كتشوفوا. فالان غادي نضيف ليه ملعقه، الملعقه راه باين العبار ديالها، ملعقه طعام، ملعقه من الزيت، وملعقه من الحليب. اللي ما بغاش يضيف الحليب راه ممكن تضيفوا ملعقه من الماء عادي، ما غيضر في حتى شي حاجه. وغادي نرجع نطرب كلشي حتى يدخل داك الزيت في الخليط. بالنسبه للدقيق غادي نضيف كاس ونصف. الكاس ديجا قلت لكم تيوزن 125 غرام. غادي نبدا نغربل ونضيف في نفس الوقت. هنا ضفت نصف ملعقه صغيره من الخميره ديال الحلويات، وهكذا تنبقى نغربل الخليط، وفي نفس الوقت تنحرك بلا ما نطيح داك البيض. تنحاول نخلط غير بشويه باش هكذا ما نطيحش البيض. هنا راني غير مسرعه شويه الفيديو، لذلك تيبان لكم تنحرك يدي بسرعه. صافي في هذه المرحله هذه غادي نضيف النصف الاخر اللي ذكرت معكم قبل في الفيديو، فكأس ونصف من الدقيق فقط اللي ضفت، مع نصف ملعقه من الخميره ديال الحلوى. صافي غادي نحاول ندخل هذاك الدقيق شويه بشويه في الخليط حتى ما يبقاش يبان ليا بمره الدقيق، غير شويه بشويه. تنتحصلوا على خليط بهذا الشكل هذا. وفي هذا الاثناء راني مشعله الفرن على درجه حراره 180، النار من الفوق ومن التحت. الفران يكون سخون مزيان، نار من الفوق ومن التحت. تنصب الخليط في صافي اللي وضعت فيها ورق الفرن، وغادي نحاول انني نسرح هذا الجينواز. بغيتو يجي شويه رقيق، غادي نحاول نسرحه مزيان، لكن غتلاحظوا انني تفاجأت في الاخر انه ما جاش رقيق مره. المهم غادي نشوفوا معايا. صافي وغادي ندخلوا الفران. احتاج مني مده ديال 5 دقائق. خليكم حدا الفرن، راه يقدر ياخذ منكم حتى اقل من 5 دقائق. النار كيف قلت لكم من الفوق ومن التحت. ها هو كيف كتلاحظوا راه كيطيب بسرعه. ردوا البال كيطيب بسرعه، خليكم حداه. يقدر ياخذ منكم حتى اقل من 5 دقائق، لان الفرن تيكون سخون مزيان. النار 180، النار من الفوق ومن التحت. وكنتحصلوا على جينواز اللي ناجحه. وهنا تعرفوا كدليل انه الجينواز ماشي ضروري تخدموها ب10 البيضات او 6 بيضات، راه غير 3 بيضات. ولاحظوا شحال عطاني هنا 32 سنتيم في العرض و 35 سنتيم في الطول. كيف لاحظتوا كيجي رائع بزاف وناجح. هنا خليته حتى برد. هاد غادي نقطعهم بطبيعه الحال بحجم الكؤوس. قطعت في الاول دوائر صغيره لان كنبدا طالعه شويه، ومن بعد قطعت دوائر كبيره. هنا بان لي هذا السيركل هذا كبير، ماشي ما غيجينيش قد الكاس، لذلك قطعت غير بكاس عادي اللي هو العبار ديال الكاس اللي غادي نخدم ان شاء الله ديال الكاسات. صافي وتنبدا نقطع بهذه الطريقه هذه. هذوك الزوائد حتى هما غنعمر بهم الجنيبات اللي كيبانوا ليا خاوين، او ممكن تخدموا به اي تحليه اخرى. هنا بالنسبه للكريمه فخديت غير كريمه عاديه ديجا فيها السكر، خليتها حتى بردت تماما وطربتها وطلعتها، يعني باش ما نضيعوش الوقت وما يكونش الفيديو ممل وطويل. طربتها لان طريقتها باينه وسهله. صافي وضعت هنا الكريمه في الجيب باش تسهل عليا. وممكن تخدموا ملعقه الجنواز اللي قطعت، مربى ديال الفريز اختياري او صلصه الفريز. عندي هنايا شوكولا بيضاء اللي مقطعه، شوكولا مخلطه مع البندق تما، او ممكن تخلطوا معها اللوز تخليوها عاديه، الاختيار ليكم. شوكولا بالحليب حتى هي قطعتها بسكين رقيقه. عندي هنايا الكؤوس اللي غادي نخدم فيهم. عندي هنايا عصير واجد ديال الايجاس اللي غادي نسقي به. ممكن تختاروا اي سقوه كتفضلوا. خديت هنا الكاس، غادي نوضع قليل من العصير، وغادي نضيف هنا غنوضع اول دائره من الجينواز، غادي نسقيها حتى هي قليل فقط، ماشي نشربها تاني بزاف. نوضع طبقه من الكريمه، وغادي نضيف قليل من الشوكولا بيضاء اللي مع البندق، وغادي نضيف هنايا قطعه من الجينواز.
ممكن ايضا تخدم بكيك عادي، لكن هذا الجينواز تيبقى ساهل، يعني تخدموا الكيك، اللهم خدموا الجينواز بهذه الطريقه تيجي ساهل وزوين. غادي نضيف طبقه من الكريمه، غادي نضيف قليل من مربى ديال الفريز، كيجي المذاق ديالو بنين. ممكن تخدموا باللي بغيتو في الطبقات، عمروا باش ما بغيتو اللي مفضل عندكم. ممكن ايضا ديروا الكريمه بالشوكولا، كريمه سوداء، فتيبقى الاختيار لكم. ممكن الجينواز هذاك النصف الاخير اللي ضفنا ديال الدقيق ضيفوه كاكاو، كيجي رائع بزاف وكتجي جينواز اللي غزاله. صافي هنايا الطبقه الاخيره، وغادي نضيف جينواز اخرى وغادي نسد بالكريمه. صراحه ساهلين بزاف وكيجيو غزالين وتيعطيو كميه اللي كثيره. وانتوما والذوق ديالكم في التزيين وحتى في الحشوه ممكن ديروا فواكه طريه مقطعه كطبقات، ديروا فريز، ديروا الكيوي، ديروا اللي يعجبكم. فصافي هنايا غادي نسدها كيف كتلاحظوا بالكريمه. وفي الطبقه الاخيره او في الوجه كيبقى الاختيار لكم. انا خديت قليل من الشوكولا ذوبته وغادي نشكل قلب ونعمرو بالمربى ديال الفريز من الداخل. صافي وغادي نغطيه من الجوانب بشوكولا بيضاء وسوداء اللي عندي تما. تيبقى الاختيار لكم. انا كل كاس غادي نديرو بتزيين خاص، ما غاديش نديرهم كلهم بحال بحال. وهكذا تيبقى الاختيار، كل واحد يهز الكاس اللي عجبو. ممكن ايضا كتابه، ممكن ديروا اللي يعجبكم. هادشي اللي زوين في هاد الكؤوس، انكم تزينوهم كيف ما بغيتو وتعمروهم باللي بغيتو، تيجيو غزالين. بالنسبه للكاس الثاني تا هو عمرته بنفس الطريقه ونفس الطبقات، وغادي نزينو بهاد الفواكه هادو. عندي هنا الكيوي والتفاح زينت بهم، او ممكن تضيفوا اي فواكه متوفره عندكم. كيف قلت لكم في الاول التزيين راه تيبقى اختياري، اللي عندكم خدموا به. المهم انا غادي نكمل كلشي بنفس الطريقه الا التزيين الفوق اللي غادي يكون مختلف. فكل كاس غادي نزينو بطريقه مختلفه. غنزيد معكم هذا الكاس هذا، غادي ندير الكريمه في الوسط، ومن بعد غادي نقطع الكركاع والبيستاش وغادي نديرهم في الجوانب بهذا الشكل هذا. صافي والباقي غادي نكملو بنفس الطريقه. اللي غندير ليه الكراميل، اللي غادي ندير ليه الشوكولا، كاين اللي غادي نفتت غير هاد الجينواز وغادي نديرو من الفوق وندير عليه شوكولا هكا دايبه. فالتزيين تيبقى اختياري في هاد الكؤوس. هادشي اللي زوين فيهم. وكتكون هذه هي النتيجه النهائيه. ممكن تخليهم حتى يبردوا، ممكن تقدموهم هذيك الساعات يجيو بنان بزاف، يتكالوا في ساعتهم، ولا تخليهم حتى للغد فاللي يعجبكم. كيف كتلاحظوا هنايا هذاك رجعت زينته غير بشوكولا مقطعه وحبيبات الشوكولا من الفوق. اللي زينته بالجينواز فتت بهذاك الشكل وشوكولا من الفوق. اللي زينته بالكراميل. صافي غادي نقطعوا معكم. فكتقطعوهم بهذا الشكل هذا وكتعطيهم. ممكن كل واحد ياخذ الكاس ديالو كامل، او ممكن تقطعوهم بهذا الشكل هذا. تيبقى الاختيار لكم. لاحظوا من الوسط كيف تيجي وكتجي داك الطبقات تيجيو باينين. المربى والشوكولا بيضاء خلاص ما كتجيش باينه، ولكن فيها هذاك البندق اللي حتى هو قطعته رقيق معها، كيجي غزال بزاف. المذاق ديالو يا سلام. كيف قلت لكم الحشو كتبقاو احرار ديروا فيه اللي بغيتوا. المهم هذه هي الوصفه وهذه هي النتيجه ديالها، راه كتجي رائعه. كنتمنى انكم تجربوا الوصفه ان شاء الله وتخليوا لي لايك الا جات على خاطركم من طبيعه الحال، ولا عجبكم الفيديو ولا جاكم كيستاهل خليوا لي لايك. وكنتمنى انكم تجربوا الوصفه وتبارطاجيوها مع الاهل والاصدقاء حتى هما يجربوها. علاش لا؟ ولا عجباتكم خليوا لي تعليق. على بركة الله نبدأ بمقادير وطريقة التحضير. في إناء وضعت بيضتان، كأس من السكر، فانيليا أو أي منكه كتفضلوه. أنا في الشوكولا كنفضل أنني نستعمل فانيليا أو برتقال اللي متوفر. غادي نحركها جيدا حتى يولي عندي هذا الخليط ديال البيض أبيض تماما. كنعتذر على هاد الأصوات لأن كاين الأشغال حدانا. مهم بقيت نحرك في البيض حتى ولا بهذا اللون هذا باش نتحصلوا على كيك اللي ناجح. وضفت ليه ثلث كأس من الزيت، وغادي نضيف 150 غرام من الياغورت. هنا ياغورت بنكهه الموز. ممكن انكم تضيفوا كاس من الحليب، تيبقى على حسب المتوفر. غادي نحرك جيدا المكونات حتى ينسجم داك الزيت والياغورت مع البيض. الان غادي نضيف 4 ملاعق من الكاكاو، كاكاو المر والكاكاو الحلو غادي نضيفهم بجوج باش ما يجينيش الخليط ديال الكيك مر، هكا يقدروا ياكلوه الوليدات. وتيبقى الاختيار ليكم، ممكن ديروا كلشي مر او كلشي حلو، لان المر يعطينا لون اسود غامق. صافي غادي نحرك جيدا حتى ما يبقاش يبان ليا الكاكاو، ونبداو باضافه الدقيق. بالنسبه للدقيق غادي نضيف كاسان. كاس كيوزن 125 غرام.
من نواشف و150 مليلتر من السوائل. غادي نغربلو هنايا الكاس الاول مزيان وغادي نخلط غير بشويه من طبيعه الحال لاننا خدمنا البيض في الاول، لكن راه ماشي ضروري انكم تخدموا بحال شكل جينواز. هنا غادي نضيف نصف كاس الثاني، ضفت نصف فقط كاحتياط لا نصدق ضيفه الدقيق اكثر. ضفت هنا 15 غرام من الخميره ديال الحلويات وغادي نخلط جيدا، ومن بعد غادي نرجع نضيف داك النصف كاس الاخر. وانتم ضيفوا شويه بشويه لاننا واخا غادي نضيف كاسان لكن ضروري ضفتهم شويه بشويه باش نشوف الخليط كيفاش داير لي يجيني الخليط ثقيل ونصدق زايده السوائل. صافي الخليط تيكون بهذا الشكل هذا. وفي هذا الاثناء راني شعلت الفرن على درجه حراره 180، النار من الفوق ومن التحت. خديت هنا طاوه وضعت فيها ورق الفرن وغادي ننزل الخليط وغادي ندخلو الفران اللي غادي ياخد مني المده ديال 5 ديال الدقائق. ردوا البال راه تياخد فقط 5 ديال الدقائق. النار من الفوق ومن التحت، الفرن يكون مسخن من قبل. هنايا كيف كتلاحظوا راه غادي نسرحها لان بغيتها تجيني شويه رقيقه، حاولت ما امكن انها تجيني رقيقه. صافي كتاخد مده ديال 5 دقائق. ندوزو الان باش نحضروا الكريمه. بالنسبه للكريم باتيسير وضعت هنايا في كاسرول نصف لتر من الحليب، قشور ليمون اللي غادي يعطيني واحد المذاق مميز لهاد الكريم باتيسير. صافي وغادي نوضعها فوق النار. هنا في زلافه غادي نوضع صفار بيضاء، وبالنسبه للبياض غادي نغطيه مزيان ونحتفظ به في المجمد وقت ما بغيتو نخدم به ما تيوقع ليه حتى شي حاجه. غادي نضيف هنا 3 ملاعق من السكر، والسكر تيبقى دائما حسب الذوق. ملعقتان كبار من النشا يكونوا عامرين مزيان. نكهه ديال الليمون الحامض وغادي نخلطهم مزيان هنا حتى يتخلط السكر مع هذاك الصفار بيضاء. تنتحصل عليه بهذا الشكل هذا كيف كتلاحظوا. صافي الان من بعد ما غلى لي الحليب غادي نزول منه هذوك القشور ديال الليمون لانهم صافي داروا المفعول ديالهم او الدور ديالهم في هذه الخلطه. وغادي نضيف شويه من الحليب في الخليط ديال البيض. غادي نخلط جيدا ومن بعد غادي نخلط الكل ونرجعهم فوق النار. راه معروفه الطريقه ديال الكريم باتيسير، غير انا نهضرها معكم بطريقتي، طريقه سهله وتتجي بنينه، خصوصا دوك القشور الحامض كتجي يا سلام. صافي غنستمر في التحريك حتى نتحصل على خليط اللي يكون بهذه الطريقه بهذا الشكل هذا يكون ثقيل. الان غادي نضيف ليه قطعه من الزبده تقريبا نصف ملعقه صغيره وغادي نحرك جيدا وغادي نوضعها في زلافه ونغطيها بلاستيك ونخليها في الثلاجه حتى تبرد تماما. الان دوزو باش نحضروا السيرو اللي غادي نسقيو به. عندي هنا كاس ديال الماء غادي نوضعو في كاسرول وغادي نضيف ليه 3 ملاعق من السكر، ودائما كيف تنقول لكم السكر تيبقى حسب الذوق. وغادي نضيف الان الكاكاو. هنا ضفت انا غير نسكويك داك اللي تفطروا به الوليدات مع الحليب، او الكاكاو المر ضيفوا اللي يعجبكم، ممكن قهوه حتى هي كتجي غزاله. وغادي نخلط الكل فوق النار حتى نتحصل على سيرو ثقيل واحد شويه باش يجي بنين، لان الا كان جاري ما كيجيش بنين صراحه، كيجي بحال الماء مخلط مع الكاكاو عادي. صافي غادي نخليه جانبا حتى يبرد وندوزو نشوفوا الكيك ديالنا. هنا الكيك ديالنا من بعد ما خرجته من الفران لاحظوا كيف تيجي خفيف وتيجي غزاله رائع. والرائحه او النكهه ديال الموز يا سلام، عاطيه من واحد الريحه ديال الموز رائعه وغزاله بزاف ولذيذه. رائحه كيف تنعرفوا الموز تيتواتى مع الشوكولا. صافي هنايا زولته من الطاوه ديال الفرن كيف كتلاحظوا ناجح وتيجي خفيف بزاف. هنا راه باقي ما بردش تماما، خليوه حتى يبرد مزيان لا كنتو ما مزروبينش عليه. صافي وغادي نبدا نقطع. لاحظتوا رغم انني سرحته في الطاوه مزيان لكن وقع هكاك جا شويه عالي. الا بغيتو يجيو رق من هكا حاولوا تبسطوه اكثر او ديروه في صفيحه كبر من هذيك. صافي هنا من بعد ما قطعته دوائر ممكن تقطعوا غير بالكاس. كناخذ هذاك البقايا وكنقطعها او كنفرتتها باليد ديالي، تنحاول انني نفتها مزيان باليد ديالي بهذا الشكل هذا. صافي وغادي نوضعها جانبا. ممكن ايضا هذا الخليط هذا او هاد الكيكات الفرديين ديروهم بخليط ابيض، يعني زولوا غير الكاكاو وزيدوا الدقيق. هنا السيرو ديالنا من بعد ما برد وغادي نبدا نسقي كل الدوائر اللي عندي بهذا الشكل هذا. الا ما بغيتوش تسقيوهم ولا كنتو كتبغيو الكيك ناشف فتفاداو انكم تسقيوهم او سقيوهم غير شويه. انا سقيتهم مزيان صراحه. هذيك كريم باتيسير طبيعه الحال من بعد ما بردات مزيان وضعتها في هذا البوش وتنحاول نوضعها في الوسط فوق الدوائر ديال الكيك بهذا الشكل هذا. ضروري تخليوها حتى تبرد تماما وخلطوها صافي وديروها في البوش.
انا مبغيتش نبقى نوريكم دوك المراحل اللي ما عندها حتى شي فائده غير طول الفيديو، فكل شيء واضح. صافي هنا تنغطيها هذاك الكيك اللي فتتناه بهذا الشكل هذا. تنحاول انني نغطي الكريمه كامله ونضغط عليها واحد شويه باش تاخذ الفورمه دائريه. تنوضعها فوق هذا الورق ونوضعها جانبا في صحن التقديم، وغادي نكمل الكل بنفس الطريقه. هنا انا مبغيتش نخليهم غير هكاك باللون الاسود، حاولت نضيف شويه ديال الشوكولا بيضاء مذابه بشكل عشوائي بهذه الطريقه هذه. غنوضعها من الفوق ومن بعد غادي نوضع عليها القرقاع مهرمش او الجوز مهرمش، تيبقى التزيين حسب الاختيار ديالكم. صافي وغادي نقدمها معكم بالصحه والراحه، كتجي رائعه وتيجيو غزالين بزاف وبنان، وان شاء الله يعجبوا وليداتكم. والا ما بغيتوش تعمروا بلا كريم باتيسيير ممكن انكم تعمروا بالشونتيي او الكريمه السائله، طربوها عادي وتعمروا بها بكل سهوله، وتيبقى الاختيار لكم جميعا. على بركة الله نبدا بمقادير وطريقة التحضير. هنايا عندي بسكوي عادي، النصف ديالو بالكاكاو والنصف بالفانيليا، فانتم تخدموا غير بنوع واحد، غير انا باش نضمن ان الكميه غتقدني خدمت بهم بزوج. هنايا ذوبت شويه ديال الزبده، تقريبا واحد 3 المعالق على حسب الكميه اللي عندي. الكميه غتخرج ليا 12 حبه صافي. وكنبدا نضيف هذيك الزبده المذابه وندخلها في البسكوي. صراحه البسكوي قد ما كان بنين عندكم قد ما كيجيكم هاد تشيز كيك بنين وغزال. صافي كنحاول ندخل هذيك الزبده. هنايا عندي هاد القوالب ديال الكاب كيك وعندي هاد الكويغطات اللي وضعتهم فيهم، وتنبدا ننزل كميه ديال البسكويت تقريبا معلقه كبيره، ونبدا نبسطهم بهذا الشكل هذا بالكاس هكا حتى دوك الكويغطات كيتقادوا. ضروري تضغطوا مزيان باش مني تضيفوا عليها الكريمه ما تهزش لكم هذاك البسكوي ما يطلعش لكم الفوق وتبقى الطبقه مقاده. صافي هنايا غادي نخلي هاد القوالب جانبا وندوزو باش نحضروا الكريمه ديالنا اولا كريمه الجبن ديالنا. هنايا انا غادي نخدم بهاد الريكوتا هادي، هاد النوع 250 غرام اللي كتكون كريميه، ماشي بحال اللي خدمت معكم المره اللي فاتت في هذوك المليويات كانت مجموعه اولا عاقده بزاف ناشفه. هادي كريميه كتكون بهذا الشكل هذا، او ممكن تخدموا باي نوع غير يكون بحال هاد النوع ديال الجبن هذا، يكون شويه كريمي ما يكونش سائل. وغادي نضيف 2 حبات ديال البيض لان هاد الكميه هذه غتخرج ليا 12 وحده ديال التشيز كيك. صافي ضفت هنا بيضتان. غادي نضيف الفانيليا وغادي نضيف بشر ديال حامضه. حاولوا تاخذوا غير الاصفر فقط باش هكا ما يطلقش لكم المروره. غادي نضيف هنا كاس ديال الحليب او ممكن تعوضوا بكاس ديال الكريمه. انا حاولت ما امكن نبقى في شي حاجه شويه اقتصاديه، حتى الكريمه كتجي مزيانه، لكن انا عوضتها بالحليب. غادي نضيف هنا ملعقه من عصير الليمون الحامض، 4 ملاعق من السكر. والسكر كيف تنقول لكم دائما تبقى على حسب الذوق، ضيفوا على حساب الحلاوه اللي بغيتو. وغادي نطحن الكل جيدا حتى يتخلطوا هاد المكونات كلهم، يولي عندي خليط واحد بهذا الشكل هذا. كتحاولوا هنايا توضعوا في شي حاجه اللي تسهل عليكم ملي تكونوا تفرغوا في الخليط في القوالب بهذا الشكل هذا. انا هاد الكميه اللي خدمتها عطاتني 12 حبه نيشان. ضروري تعمروا هاد القوالب ديالكم مزيان، عمروهم مزيان، لانه واخا تيبان لكم كيتنفخ في الفرن راه تيرجع يتفش شويه ما تيبقاش منفوخ، يعني الكميه كلها هي هذه. صافي هنا راني سخنت الفرن على درجه حراره 150 فقط، النار من الفوق ومن التحت، وغادي ندخلهم يطيبوا على خاطرهم غير تيبانوا لكم بداو تيتنفخوا وهكا تنفخوا من الفوق وتقيسوا بصبعكم تلقاو ناشفين كتزولوهم من الفران. كيحتاجوش بزاف ديال الوقت، تقريبا كيحتاجوا واحد 10 دقائق ما كاملاش. ردوا ليهم البال اللي تحرقوا. ندوزو الان للتزيين. عندي هنايا هاد الفواكه الغابه مخلطين كاملين بالنسبه للبنات هنا في ايطاليا، راهم متوفرين في ليدل متوفرين في كوناد، فين ما مشيتو غادي تلقاوهم. وضعت منهم واحد الكميه هنايا لا باس بها في هاد الكاسرول، وغادي نضيف لهم 2 معالق من السكر. كنت نقول لكم السكر تيبقى حسب الذوق. هاد الكميه ديال السكر اللي ضفت ما كانتش كافيه بطبيعه الحال، لانها شويه بقات ديك الحموضه اللي انا كنقلب عليها. صافي وغادي نوضعهم فوق النار على نار مهيله حتى يوليو بهذا الشكل هذا. كنتحصل على واحد الكولي ديال هاد الفواكه هذا بهذا الشكل هذا، ما تيكونش ثقيل بزاف، وكنخليه جانبا. هنا ندوزو نحضروا الطبقه اللي الفوق ديال الحامض. هنا وضعت نصف كاس من الماء، نصف كاس من عصير الحامض، وغادي نضيف ليه النكهه ديال الحامض وحتى البشر ديالها. صافي وغادي نوضع نصف ملعقه من النشا. هنا الملعقه اللي تنخدم بها راه ملعقه صغيره، لاننا محتاجين هذا الخليط هذا ما يكونش خاتر بزاف، ما يكونش ثقيل بزاف. بالنسبه للسكر وضعت ملعقتان كبار
وانتم تيبقى على حسب الذوق ديالكم. لا ملعقه نرجع شويه حامض، يعني اللي لا بغيتوه يجيكم حلو بزاف فضيفوا السكر اكثر، وضعتها فوق النار حتى ولا القوام ديالها بهذا الشكل هذا صافي. وحتى هي غادي نخليها جانبا بحال شوفوا هنا هذه راه بردات شويه بدات تتقال. وهنا عندي الشوكولا اللي ذوبتها في الميكرووند عادي، نخليوهم جانبا وندوزو نشوفوا لي ميني تشيز كيك ديالنا فين وصلوا. هما هادو كيف كتلاحظوا هنا راه يلاه خرجتهم من الفرن ديريكت. وريتهم لكم هنا راهم باقيين سخان كيف كتلاحظوا كيكونوا منفوخين. هنا مازال راه قاستهم شويه العافيه من الفوق، لكن ماشي مشكل، ما كيضرش بمره في المذاق. لاحظوا كيف تيبداو يتفشوا ما كيبقاوش منفوخين. شوف هنا كنوضع الاصبع ديالي ما كيبان لي بانه ناشف، راه كيحتاج تقريبا كيف قلت لكم 10 دقائق فقط، ولكن نتوما على حساب الفرن ديالكم. شوفوا هنايا من بعد ما بردوا فهما كيتجمعوا كتنزل شويه، ما كيبقاش هكاك بومبي ومنفوخ، كيتزول بطبيعه الحال بكل سهوله. تيكون بهذا الشكل هذا، ما تخافوش ملي كيتفشوا، هذا هو العادي ديالهم. صافي الان ندوزو نزينوهم كلهم. هنا عندي كل 4 غادي نزينهم بشكل، راكم راني ديجا حضرت معكم. غادي نزين 4 بشوكولا، 4 بفواكه الغابه، و4 بنكهه الحامض الليمون. من طبيعه الحال غادي نزيد شي اضافات هكا للتزيين من الفوق، تتبقى من طبيعه الحال حاجه اللي اختياريه، كل واحد يزين كيف بغى، او ممكن تقدموهم غير بهذا الشكل هذا. لكن صراحه ملي كتزينوهم من الفوق وبهاد الاضافات هادو كيزيدوا لهم مذاق رائع. بالنسبه لي انا النكهه ديال الليمون، النكهه ديال فواكه الغابه كانت رائعه وعاطيه تناسق رائع في المذاق ما بين الكريمه وهذيك الحموضه اللي كاينه الفوق. اما الشوكولا غتعجب الوليدات بزاف من طبيعه الحال. صافي هنا زينتهم هكا غير بهذا الشكل هذا، تزيين بسيط فقط باش ما يبقاش الشكل ديالهم هكاك عادي. وكتقدموهم بالصحه والراحه، كيجيو غزالين لا في المنظر ولا في المذاق. من طبيعه الحال هاد الكويغطات راهم كيتزولوا بكل سهوله، انا غادي نزولهم معكم. كيتزولوا بكل سهوله وكيجيو غزالين بزاف. ممكن تحضروهم بهكا فرديين، كيف ما ممكن تحضروهم بحجم كبير. شوفوا كيف تيتزولوا بكل سهوله، غزالين بزاف والمذاق ديالهم كيجي رائع والشكل تيجي هائل. ممكن تقدموهم بهذوك الكويغطات ديالهم او ممكن تقدموهم بدون بهذا الشكل هذا. كيجي الشكل ديالهم يا سلام وكيجيو غزالين بزاف. كنتمنى بكل قلبي انكم تجربوهم باش تعرفوا بالضبط علاش تنهضر، لان فعلا مذاقهم روعه وحتى الشكيله ديالهم. فانتم كتحكموا في الشكل طبعا قد ما كان التزيين على حساب مستطعم بطبيعه الحال. يعني ما غاديش نقول لكم ضروري ديروا هادشي اللي درت، لكن التزيين تيفرق بزاف لا في المذاق ولا في الشكل. شوف هنا في التقطيع ديالو بالمعلقه كيجي غزال. يعني شوفوا غير في التقطيع هنا مازال راهم مازالين سخان، راه ما بردوش بزاف. راه ان فوا بداو شويه تيبردوا وبداو كيتجمعوا بديت نزينهم، لان ما كانش عندي الوقت باش نخليهم حتى يبردوا عاد نقدمهم معكم. شوفوا قابطين وغزالين بزاف. اما لا خليتهم حتى بردوا فكيجيو يا سلام من داك الشرفيع. هنا على بركه الله في اناء عندي 2 ديال البيضات وحراره المطبخ. من طبيعه الحال من الاحسن ما يكونش البيض بارد باش هكذا يطلع لكم الجينواز ديالكم. غادي نضيف هنا كيس سكر بنكهه الفانيليا، قبسه من الملح، وكاس من السكر. انا هنا الكاس ما عمرتوش، تقريبا كاس الا ربع، كثرتش الحلاوه بزاف. وغادي نخلطهم جيدا فقط باليد، او ممكن انكم توضعوا الكل في الخلاط وتطحنوه. صافي هنايا تنحاول انني نطحنو او عفوا نخلط حتى ما يبقاش يبان لي السكر، حتى ولا بهذا الشكل هذا. غادي نضيف هنا نصف كأس من الزيت، كأس من الحليب، او ممكن انكم تعوضوه بالياغورت. ممكن ايضا انكم تضيفوا اي نكهه عوض الفانيليا اللي بغيتو. غادي نضيف هنا كأس من الدقيق، دائما عبار كاس العنبه اللي كيوزن من النواشف 125 غرام ومن السوائل 150 مليلتر. هنا غادي نضيف ملعقه صغيره من خميره ديال الحلويات بيكينغ باودر، ملعقتان صغار من الخل باش يزولوا لي ديك الزفره ديال البيض، او ممكن عصير ليمون تيبقى على حسب الاختيار ديالكم. وغادي نخلطهم جيدا حتى نتحصل على القوام المناسب. هنا غادي نضيف نصف كأس من الدقيق، يعني الكميه كلها هي كأسان ونصف. نخلط جيدا القوام ديال الخليط ما يكونش ثقيل. هانتوما غتشوفوا الخليط كيفاش داير، القوام ديالو خفيف شويه ما ثقيلش بزاف، باش هكذا القوام ديال الكيك ديالنا يجي خفيف وما يجيش ثقيل وبالزربه يطيب.
صافي هنا خديت صفيحه ديال الفرن وضعت فيها ورق الفرن وغادي نضيف فيها الخليط. وفي هذه الاثناء راني شاعل الفرن ساخن على درجه حراره 180 نار فقط من تحت حتى يبان لي الجينواز ديالي تنفخ، ومن بعد نشعل ليه من الفوق ياخذ داك اللون الذهبي الخفيف ونخرجه. ما تياخذش بزاف ديال الوقت، تقريبا واحد 10 دقائق. المهم نردو معاه البال راه بسرعه تيطيب. تنحاول نبسطو كيف كتلاحظوا. المهم قد ما بسطوه قد ما مزيان هو راه كيتنفخ في الفران وما تيبقاش الحجم ديالو رقيق. صافي وغادي ندخلو نيشان. كيف قلت لكم راه ما تيحتاجش بزاف ديال الوقت. الان ندوزو باش نحضروا الكريمه اللي غادي نوضع في الوسط. بالنسبه للحشو اختاريت اسهل طريقه. عندي هنايا اناء وعندي هنايا لا كريم باتيسير بودره. عندي هنا جوج ديال الخنيشات اللي تيكونوا فيها. بالنسبه للطريقه ديال هذه كتاخذوا الكيس كتفتحوه وكتوضعوا الكل في الاناء وكتضيفوا ليها 300 ملل ديال الحليب بارد. انا ضفت فقط كاس ونصف باش نتحصل على قوام اللي يكون ثقيل وما تكونش خفيفه بزاف. صافي تنخلط بسرعه، ضروري انكم تخلطوا بسرعه او تعملوا الكل بالطراب الكهربائي تيبقى على حسب اللي بغيتو. وتنخلط بسرعه باش هكذا كتجيني تنتحصل على كريمه اللي ناجحه. هذه اسهل طريقه ممكن انكم تحضروا بها لا كريم باتيسير، او ممكن تحضروها بالاخره العاديه اللي كطيب، او تحضروا باللي بغيتوا استعملوا الكريمه اللي بغيتوا نتوما، لكم الاختيار. انا كنحاول ما امكن نسهلها. بالنسبه لهاد الكريمه راه كتباع البنات هنا في ايطاليا، كاينه في كوناد وكاينه حتى في ليدل. هنا الجينواز من بعد ما خرجتها من الفران كيف كتلاحظوا خليتها حتى بردت تماما، راها ناجحه بزاف. خليتها انا شويه تحمرت اكثر وتنبدا نقطعها دوائر بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للحجم ممكن انكم تقطعوا نفس الحجم اللي عملت انا، ممكن انكم تقطعوا بحجم اصغر، لكم الاختيار. راه كتعطي كميه اللي كثيره وتيجيو حتى عالين شويه. المهم بغيتو كميه اكثر من هكذا ولا بغيتوها تكون رقيقه شويه فكتختاروا صفيحه اكبر او تقسموا الخليط وهكذا كتزيدوا ترقوها اكثر واكثر. صافي بالنسبه لهذوك الزائد اللي بقى ليا تما نخدم به مره اخرى في التحليه او في اي حاجه، او ممكن انكم تلصقوا بهذا الشكل هذا. تيبقى لكم الاختيار، كاين بزاف ديال الوصفات ممكن انكم تخدموا بهم. هذاك الشيء اللي بقى هنا غادي ناخذ هذا الاوريو غادي نديرو في الوسط غير على حساب باش يعجب الوليدات اكثر. وعندي لا كريم باتيسير ديالي من طبيعه الحال اللي واجده. صافي وغادي نبدا ناخذ دوائر بهذا الشكل هذا. اول حاجه تنوضع الكريمه، ما غاديش نحتاج انني ندير شي سيرو او شي حاجه لان هذيك الكريمه كتلعب داك الدور بوحدها. صافي تنوضع هذيك القطعه ديال الاوريو وتنحاول انني نغطيها ونعمر الجوانب باش هكذا تجيني الكريمه في الوسط مزيانه وكيزيد هذا الجينواز تيفزك اكثر. صافي كنحاول انني نزول او نغطي الجوانب بهذه الطريقه، نزيد نعمرهم وتنوضعها جانبا ونكمل بنفس الطريقه. بالنسبه لما بغيتوش ديروا هاد الاوريو كديروا اي حاجه، ديروا شوكولا خليهم غير عاديين بالكريمه، تيبقى لكم الاختيار. يعني كل واحد عارف اشنو تعجب الوليدات ديالو. صافي غادي نبقى حتى نكمل بنفس الطريقه. وهنايا خديت شوكولا، خديت تقريبا واحد 200 غرام ديال الشوكولا بالحليب. ما خدمتش المر باش لان المر الاغلبيه ما تيعجبش الوليدات. وذوبته مع ملعقه من الزيت حتى ولا بهذا الشكل هذا. صافي وغادي نبدا ناخذ كل قطعه ونغلفها بالشوكولا. نحاول انني ندير طبقه اللي تكون رقيقه ما تكونش غليظه بزاف، وكل شيء فوق الاناء ديال الشوكولا باش هكذا ما يضيعش ليا منه كميه كثيره. صافي وتنوضع فوق ورق. فبالنسبه للكميه انا قسمتها، خدمت فقط النصف معكم، والباقي ايضا ممكن انكم تحتفظوا به حتى مره اخرى وتخدموه، تيبقى لكم الاختيار. صافي هنا غادي نزينهم بهاد حبيبات السكر، او ممكن انكم تزينوهم باش ما بغيتو. غادي نخليهم في الثلاجه حتى يبردوا تماما ونقدمهم معكم ان شاء الله. هنا من بعد ما بردوا تماما كيف كتلاحظوا الشوكولا ديالنا جمدات فكيجيو رائعين بزاف. وصدقوني ان شاء الله تفرحوا بهم وليداتكم، راهم كيجيو لذاذ ساهلين وتعطيو كميه كثيره، تعطيو قطع كثيره. راه شفتوا شحال قطعت، غير انا خدمت معكم فقط هذه الكميه. تتجي رائعه لذيذه والمذاق ديالها هائل. وحتى من الداخل يعني ملي تيعضوا الوليدات تيشوفوا هذاك الاوريو الداخل تيزيد يعجبهم اكثر. شوفوا هنا كيف تتجي من الداخل وكتجي رطبه بزاف بديك الكريمه،
كتجي معلكه من الوسط والشوكولا في الخارج، فكتجي حاجه اللي بنينه وتعجبهم ان شاء الله. فكنتمنى بكل قلبي انكم تجربوا الوصفه وتخليوا لي لايك الفيديو وبارطاج ليه. فهنا تنقول لكم خليتكم على خير، نتلاقاو فيديو جديد مع وصفه جديده، ودائما مع كل ما هو سهل ولذيذ واقتصادي اكيد. خليتكم على خير، مع السلامه.